السلام عليكم احبابنا، مرحبا بكم في عدد جديد من l'expérience. الحلقة تاع اليوم راح نهضروا فيها على موضوع حساس بزاف، وهو العلاقة ما بين الجزائر والمغرب. بزاف اشاعات انه الشعب الجزائري يكره المغربي والعكس. ما نحن واش درنا؟ رحنا جبنا واحد مغربي، لبسنا له ميكرو وبعثناه في شوارع الجزائر. تبعوا la réaction تاع الجزائريين معاه. السلام عليكم. وهي طريق الباب الواد لاحظ. نعم، طريق تاع باب الواد. لا، شوف. طوموبيل. ها. طوموبيل. على رجليا. à pied، بزاف عليك à pied، باك تلحق تموت. انا مغربي انا. الله يبارك. انا نسمع هكا الشعب الجزائري ما يبغيش الشعب المغربي. كاش منها. ها. خوكم حنا لا. هذوك. اسمع، هذوك الفوقه. فوقانيه ما يتحب. احنا الشعب مسلمين متحدين، وان شاء الله نقعدوا مسلمين وخوة باذن. ربي يحفظك. احنا قبل ما تكون سياسة كاين ربي من فوق، عندنا دين واحد. فهمني؟ على بالي. عندنا على بالي. تقاليد وحده، عندنا كلش كيف كيف. نقول لك حاجه، هذه السياسة بين فوق. هذه نحن إحنا الشعب معنا ما دخل. لا. هي هذه مغلقة الحدود، ربي يعاونهم. احنا صراحة خاطينا ما الشعب خاطينا. شعب احنا زوالي، شعب خيوه. لا بالعكس، حبابنا شنو نقول لك، ما عندنا حتى problème مع خاوتنا والشعب العربي كل اخوه. الشعب الجزائري، الشعب تسخاف لينا. الشعب من اللي خلق لنا واحد واحد، ولا لا différence في اللغه، في كلش، في الهضرة، في كلش. انت مغربي؟ واخا. ما خصك والو. بارك الله عليك. جيت تعشى. والله. بارك الله، الله يعمرها دار بكم ان شاء الله، لا يخطيكم. امين. انا نموت على المغرب. ربي يحفظك، هما ربي يحفظك، سلام. وحقهم شريك. ربي يحفظك. pour moi خاوتنا، ما عنديش اشكال كاع. انا انا في المغرب وتهلا فيا الشعب المغربي. رحت لكازا. كازابلانكا. دار بيضاء وتهلا فينا حاله. لا، احنا اخوة، احنا الاسلام وحدنا، احنا عرب، احنا انظمة الحاكمة متعصبه، احنا خاوه. احنا رانا جيران، راك في بلادك. كذب عليك، كنا عرب وكنا مسلمين وكنا نحبوا بعضنا، ولا نمشي المغرب بزاف. كيفاش خاوة جيران ما كاش منها. احنا رحنا وتهلاو فينا، ويجي مغربي هنا ما عندوش. والله راك ماشي حركة حبيبي، انتيك معانا. الله عليك. شكون المغربي وشكون الجزائري؟ بارك الله عليك. انا ما عندناش هاد مركب النقص يا البركة. المغربي ولا تونسي ولا رانا كاع مسلمين. لا، هذه ما كاش منها خويا، احنا شعب واحد ودين واحد، دين الاسلام، ورانا كاع خاوه عند ربي. بارك الله عليك. وش راح نقول لك يا خويا، مرحبا بك في الجزائر. الجزائر كلها. les tendances politiques ما نهضروش عليهم. لا نهضروش. mais كشعبي انا وانت. politique لا نهضروش عليهم. كشعبي انا وانت، وش تلاقينا عليه الان في الحاضر، ما كاش خاطر الشعب المغربي نحبوه. الله عليك. وكاين امور تتلمنا بزاف، منهم الدين الحنيف تاعنا، الحدود وحق الجوار، ما عندك ما تزيد. محمد الخامس راه مسميين عليه نهج كبير. نهج كبير، تبارك الله عليك، سمعنا بلي تخرج منا تزيد تمشي شوية لهيه. يبدا كيما ال tunnel تاع الجامعة هذيك، هنا كاين جامعه هنا قديمة. جامعه. من ثم يبدا نهج محمد الخامس حتى الفوق، خلاص هذه تكفي. انا والله غنقول لك عارف، اقسم بالله الشعب الجزائري وحق الله، انا شغل دايرني شغل الشعب كاع ويهضر، اقسم بالله غير يحب الشعب المغربي. الشعب الجزائري يبغي الشعب المغربي بزاف كاع. بزاف كاع وكلش. واش حنا انا واعيين، انا كبار، لاخاطش ما عندكم ما درتونا وحنا ما درنا. صح، هذه صح. انت مغربي؟ مغربي. الله يبارك. اي يرحم والديك. انا كاع خاوه. ارحم والديك. اسمع، اللي يعرف دينه ويعرف الاسلام يعرف باللي جميع المسلم خوه. ودي normal، ما كاش منها كيما ذاك اللي قال. انا راني مغربي انايا. يا ودي كاع كيف كيف، اسمع، المهم كيما ذاك اللي عربي. عربي. خلاص عربي صاي، كيما ذاك اللي قال. نكذب عليك، الشعوب كاع يتحبوا. كاع نتحبوا. المشكل ماهوش في الشعوب. المشكل تعرف. واحد يتقياس. المشكل ماهوش في الشعوب. المشكل تعرف. واحد يتقياس. واحد يتقياس. كانت هذه الحلقة تاع اليوم. bien sûr الشعب المغربي يبقى شقيق للشعب الجزائري بحكم التاريخ، ورانا كامل مسلمين. j'espère تكون عجبتكم الحلقة تاع اليوم. انا ما بقى نقول لكم كالعادة غير الله يفارقنا بلا ذنوب يا منعاش. اي ما تنساوش قبل ما تروحوا تجيو لهنايا وتابونيو في la chaîne YouTube تاعي، هكذا باش يلحقكم جديد غير يخرج او جاي جديد بقوة. مالا ابونيو لهنا لهنا.